السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاستغفار من أجل العبادات التي شرعها الله سبحانه وتعالى، ومن أعظم صيغه هو أن يقول المسلم: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. هذه الكلمات عظيمة عظيمة جدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قالها في المساء موقنا بها فمات من ليلته قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة، ومن قالها في الصباح موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة. فينبغي للمسلم أن يحافظ على هذا الذكر العظيم صباحا ومساء.